الوقت اللي بدأ فيه طبخ الميرون بالطريقة التي نعرفها الآن، بدءا من دير أنبا مقار، ولا زال في الدير قبة اسمها قبة الميرون، وده المكان اللي كان بيتم فيه تكريس الميرون بحسب الطقس اللي استمر معمول به طبقا للروم وليس لعادة المصريين حتى إلى زماننا هذا. إضافات أخرى لا زالت عالقة في ذهن الناس بتربط بين تكريس الميرون وبين الحنوط اللي أخذت من قبر المخلص. وكما لاحظنا على مدى 1000 سنة الأولى للميلاد لا ذكر على الإطلاق لموضوع الحنوط ده، فده موضوع خلاني أدور باجتهاد هو جه منين ومين أول واحد يتكلم عنه، إيه الحنوط اللي أخدوه من قبر المخلص وأضافوه على زيت الزيتون عشان يبقى الميرون المقدس، وياخدوا الخميرة بتاعت كل سنة يضيفوها على اللي بعديها. ده موضوع شغلني جدا، ولا سيما أن هذا الأمر ذكره القس أبو البركات ابن كبر، وهو تعتبر شهادته شهادات مسلم بيها في الكنيسة، حيث يذكر في الباب 9 من كتاب مصباح الظلمة وإيضاح الخدمة طريقة طبخ الميرون، ذكرها في كتابه. وبعدين هو بيذكر الطريقة دي قال عبارة كما يذكر الآباء، وسكت. أنهي آباء؟ ففيما كنت ببحث عن رسالة أنبا مقارة أسقف منوف العليا في القرن العاشر، وقريت عنها بالفرنسية كلام مهم جدا، فبحثت عن المخطوط اللي كنت محتاجه من فرنسا من المكتبة الأهلية في باريس. وبعد بضعة شهور فلقيت في إيدي مخطوط 100 عربي باريس وأنا قاعد في ديري، وده بيحوي تاريخ تكريس الميرون على سنوات طويلة. فأنا كنت متعجب جدا من محبة المسيح. وبالبحث في المخطوط المذكور 100 عربي باريس وجدت أن ابن كبر قد نقل معلوماته التي سجلها في كتابه مصباح الظلمة وإيضاح الخدمة عن رسالة موجودة في هذا المخطوط بالذات، وهي لأسقف مصري مجهول الاسم، أرسلها إلى يعقوب ديونيسيوس ابن الصليبي أسقف أمد. أمد دي هي اللي هي حاليا اسمها ديار بكر، وهي مدينة تركية على نهر دجلة شرقي الأناضول. رسالة من القرن ال12 أرسلها أسقف مصري إلى يعقوب ديونيسيوس ابن الصليبي أسقف أمد، بناء على طلب هذا الأخير حين سأله أن يرسل له شرحا عن أصل الميرون المقدس وسببه وطبخه وتكريسه ومجموعات أصنافه ومفردات عقاقيره إلى آخره. ولقد أثبت إثباتا علميا ليس مجاله الآن أن تاريخ هذه الرسالة يعود إلى سنة 1170 ميلادية، يعني أواخر القرن 12 الميلادي. فالحلقة القادمة سأكلمكم عما ورد في هذه الرسالة، وكيف أنها كانت السبب وراء انتشار المقولة في موضوع الحنوط اللي أخذ من قبر المخلص، وأنها تعود إلى آخر القرن ال12،
وليس لها ما يسندها من وثائق آبائية قبل هذا القرن، هي ديت اللي نقلها ابن كبر، وعن طريق ابن كبر انتشر هذا المفهوم في الكنيسة.